سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي كامل مهنيين وبصحه جيدة. جولتنا اليوم في محل قفاطن اللي مقابل المحل تاع البيجامات اللي كنت صورته لكم البارح وكامل عجبكم. هذا المحل يعني معروف دائما بسلعته الجديدة والاسعار تاعو ما شاء الله. راح نخلي لكم صفحتهم تاع الفيسبوك اللي هي نفس الصفحة تاع محل بيجامات، ونخلي لكم رقم الهاتف. رانا هنا في بازار السطيفي في قهوة شرقي مقابل محطة الترامواي. في اخر فيديو، الفيديو الاخير اللي درته لكم قبل العيد، كنت صورت لكم اللافتة من برا. هاد المرة نسيت البنات، راح نخلي لكم الفيديو وشوفوه وراح تشوفوا اللافتة تاع هاد البازار. نتوما سقسوا على بازار سطيفي. ونشكر كامل اللي خلاو لي السوال عندهم، يعني المشتركات، ربي يحفظهم ليا. البنات les modèles تاع اليوم يعني ما شاء الله، وكاين تخفيضات كما كتبت لكم في العنوان، ماشي كامل فيهم تخفيضات يعني باش ما تقولوش احلام راهي تكذب. كاين des modèles اللي ما بقاوش فيهم بزاف، بقاو حبات برك راهم دايرين فيهم تخفيضات. ما تراطوش الفرصة وكونوا نتوما الاولين. كملوا معايا la vidéo للاخير وما تنسوش j'aime la vidéo، الاشتراك في القناة لاول مرة تزور قناتي. نبداو بهاد les modèles كما راكم تشوفوا. كاين des modèles قفاطن، كاين جبب تاع الدار، مناسبات، كراكو. هاد les modèles 290 الموديل الاول. الموديل 290 موديل جديد مخدوم ثاني تحت، وكاين plusieurs les couleurs فيه. فيه les tailles؟ كاين فيه les tailles وفيه les couleurs، les couleurs و les tailles. والموديل هذا 420. دخل ثاني تجديد موديل باش تاعو بزاف شباب، باش تاعو شباب. وفيه الباج، فيه ال rose، فيه ال vert، كامل متوفرين. بوردو. كاين فيه ست الوان، ستة. ما شاء الله. كاين هذا قفطان ثاني chargé ويجي deux cloches من تحت عريض، يجي double cloche. 420. 420 ثاني. كان فيه les couleurs ثاني تاعو كامل couleur كامل. كاين هذا 390 مشكرة بجاكلين، هذا الموديل شباب 390 ومتوفر ثاني plusieurs couleurs ثاني. فيه ال vert، فيه ال beige، beige، vert bouteille، فيه les couleurs كامل. كاين هذا الموديل هذا 420 شباب بزاف. وفيه يعني كامل فيهم les couleurs وفيهم les tailles كامل، كامل فيهم. ماشي standard. كاين فيهم les tailles حتى 2 XL، من ال M ل 2 XL. كاين هذا 480. هذا قفطان، قفطان في ال simple، même les couleurs. فيه الموف، فيه ال bleu، bleu roi، rose، bleu nuit، mauve، rose clair. كاين هذا 480 chargé شوية، chargé من تحت. هذا شباب ثاني و les couleurs كاين، كاين vert d'eau، rose، bleu roi، bleu nuit، grenat. هذو يعني كامل les couleurs، كامل les couleurs كاين يعني متوفر بال quantité كاين. الموديل هذا 820 ما شاء الله كما راكم تشوفوا. قفطان موسلين ما شاء الله. فيه les tailles M L XL و les couleurs، و les couleurs كاين فيه 8 les couleurs. هادو هما les couleurs تاوعو ما شاء الله بزاف شابين. نعم لك les couleurs. فيه 8 les couleurs. هذا يتبدل dessin و même style، même style يتبدل غير الرشمه و même prix، même prix تتبدل الرشمه. ما شاء الله الموديل. لا تحفة، موديل بزاف شباب ما شاء الله. وكاين بزاف les modèles، كاين ب 390، كاين 420، هذا 520، وكامل les couleurs و les tailles. هذا 650 قفطان، 650 ما شاء الله. هذا الموديل chargé من تحت، ما بقاش بزاف. 620. كاين هذا ثاني ما بقناش بزاف 480. هذا ثاني شباب مشان ما شاء الله. هذا ثاني ما بقناش بزاف قفطان فولار. كاين هذا. قفطان راها promotion 500,000. 500. 500,000 ماشي 520. كاين هذا راه promotion 400. 400. 400,000 solde، بقاو لنا حبات. كاين هذا قفطان style مغربي بزاف شباب، هذا يجي double cloche. 950. 950. هذا قفطان ما شاء الله روعة، même القماش تاعو première، مخدوم ب les strass وخدمة باليد وعقاش في الحر و les couleurs، هذا بزاف شباب. وهاوليك في المنكر، نروحو نشوفو ملبس في المنكر. هذا هو الموديل قفطان مغربي. style مغربي هو made in Algeria. made in Algeria. made in Algeria، خدمة تاع الجزائر. انا les modèles كامل local. وهذا الموديل هذا 500 promotion، راه بقاونا حبات. promotion 500. بزاف شباب. هذا شحال؟ 580. 580. سومه تاعو بزاف شابه chargé، وكاين les couleurs تاعو متوفر، les couleurs les tailles. هذا يلبس ال grande taille، ال grande taille كاين حتى ال 3 XL تاعو عريضة ما شاء الله. هاي هذه 3 XL. 3 XL تلبس لل quatre، عريض عريض كبير ما شاء الله. الموديل هذا 520. plissé هذا 520، فيه 8 الوان. هاملك les couleurs و les tailles وال quantité كاين متوفر. كاين les tailles، كاين les couleurs وكاين les tailles، كاين كامل les couleurs. وهذا 650. هذا 650. هذا جالاكسي ماشي جالاكسي. كاين هذا الموديل سومه راه سومه شابه 420. كاين الموديل هذا بالحزام، بالحزام ديالو. شحال هذا؟ 420. 420. كاين جابادور، هذا جابادور في الطويل. هذا جابادور في الطويل يجي مع السروال. بالبونطالون، بالبونطالون ديالو، وفيه les couleurs و les tailles. 520. 520,000. والقماش تاعو شباب بزاف، القماش تاعو شباب. كاين فيه les couleurs كامل، فيه 6 les couleurs. هاوليك les couleurs تاعو، كاين كامل les couleurs. هذا شفناه. كاين موديل هذا 550. هذا بزاف شباب، وخدمه هاتي هنايا اروح تشوفيه، خدمة تاع يد، خدمة باليد. العقاش هذا مخيط باليد، هذا بخدمة تاع باليد. والعقاش تاعو ماشي ملصق الاخر ب l'appareil، كاين اللي باليد كاين اللي ب l'appareil. هذا ب l'appareil العقاش كبير خشينه. وهذا باليد كاع باليد، خدمة تاع يد ما شاء الله. و les couleurs هذا jaune، grenat، bleu ciel، beige، les couleurs تاعهم كامل شابين ما شاء الله. هذا 550. وب les tailles 1 2 3 بال numéro 1 2 3. وكاين هذايا، هذا فين هذو كاع في ال style المغربي. هذا 750. هذا 750. فيه les tailles شباب، شباب فيه les tailles، فيه les couleurs. la taille تاعو لباسه 3 XL عريضة بزاف. هاوليك الموديل تقريبا بهم. هذا شباب بزاف تحفة. هاوليك ولباس grande taille، لبس grande taille. كاين هذو les modèles كامل. كاين هذا الموديل، كاين هذا الموديل ثاني. هذا 520. هذا من L حتى ل 3 XL. هذو كامل يلبس العراض، هذو كامل يلبسوا العراض، وكامل 520. هذو 520,000. كيما هذا اليد تاعو فولا. هاي واحدة التول هذه ومخدوم في اليد، والعقاش تاعهم حر وب l'appareil، مخدوم الاخر ملصقه ب l'appareil العقاش تاعو. و prix ما شاء الله يعني 520. القماش تاعو ال première، ويجي évasé الموديل. هذا شوف الموديل هذا تاعه، او يجي évasé الموديل ما شاء الله. كاين هذا الموديل 480. هذا 480 دخل جديد ثاني، فيه les couleurs تاعو les tailles، ب les couleurs و les tailles. هذا 520. هذا الفاغ تاع الحجرة، هذا مخدوم بالحجره. فيه les tailles، كاين فيه les tailles و la taille تاعو double XL لباسه. فيه في ال double XL لباس la taille تاعو double XL. هاي. عريض وبالسبته ديالو الحزام تاعو كامل فيهم يعني الحزام ديالو. وكاين هذا جبه سطايفي، هذه جبه سطايفي دايرة حاله، هذا بالكروشي 420 كامل مخدوم في ال côté، هكا يجي مخدوم في ال côté بال crochet ما شاء الله. و les couleurs كاين les couleurs كامل، هذا بزاف شباب ما شاء الله. زيدوا بيرو هذا الموديل بزاف شباب، يعني يجي demi-manche مخدوم في اليد، فيه ال galon وفيه les couleurs كيف كيف 420. هم ليك les couleurs تاعهم، هم les couleurs كامل، كاين les couleurs تاعهم متوفر وال quantité كاين. كاين هذوما les modèles تاع صبايا الشام متوفرين ب les couleurs و les tailles 390. كاين هذا ثاني موديل واحد اخر، دوز les motifs تاعهم هاوليك 390، les couleurs les tailles متوفرين بال quantité كاين ما شاء الله. كاع كاين les couleurs تاعهم. كاين هذا الموديل هنا ال motif يتبدل برك، يتبدل ال motif، les prix كيف كيف مخدومين في اليد bombé. كاين les couleurs تاعهم وب les tailles. هذا مفتوح هنايا في اليد ومطروز، هذا 420. même les couleurs و les tailles متوفر، كاين quantité. وهادو les modèles 150 150، هذو 150 الف كامل، 150. وكاين عندنا هذا الموديل 180 الف، هذا الموديل 180. فيهم les tailles هادو، les tailles و les couleurs حتى ل 2 XL، L XL 2 XL 2 XL تاعهم لباسه ما شاء الله. هادو ثاني 150 150. كاين عندنا هذا spécial grande taille جبتو يدير 160 الف، هذا يبدا من 2 XL حتى ل 4 XL ما شاء الله. هذا وهادو ثاني اللي فوق 150. kabyle هذيك 180، kabyle 180، وهذيك kabyle 140. هذه 140 هاد الموديل، والاخرين 150 الف، واللي باقي 150، والاخرين كاين تاع 300، هذوك 300 الف. هادو بقاو لنا حبه باش هادوك deux modèles 300 حبه حبه، درنا لهم 300 promotion. و les vestes caraco، les vestes caraco هم زادوا دخلوا، وهذه المرة زدنا درنا لهم حتى 3 XL. وشحال دونا في 3 XL، 3 XL دارت 400 الف، ومن ال M لل double XL 350 الف، وزاد توفرت. كاين اللي حوصل على taille صغار، كاين هذا تاع 400، هذا تاع 400 اللي يجي مخدوم في ظهره، في ظهره مخدوم في ظهره ما شاء الله، ويجي évasé، ويجي نتاع الجلال هذا من فوق من اللور طويل على ومن الفوق من القدام يجي قصير. كاين فيه حتى 16 سنة، هذا عامين، كاين من عامين حتى 16 سنة، من عامين حتى 16 هذا 400 واللي قدامه العامين 350، تاع عامين 350، العامين والربع سنين 350، واللي باقي 400، الاخرين 400. وهذا الموديل اللي قدامه هذا ال simple مخدوم غير من القدام، ما فيهش من اللور، مخدوم غير من القدام برك. هذا 300 الف من العامين حتى ل 12 سنة، حتى ل 12 سنة، هذاك فيه حتى ل 16 تاع 400، 400 موديل ما شاء الله. وهذا العامين والربع سنين 280، 280 العامين والربع سنين 280 الف. و les couleurs كاين فيهم كامل les couleurs. وكاين جبب قبايل ثاني، kabyle شحال؟ 150، 150 12 سنة 200 الف، تاع 12 سنة 200 الف. هذا ما بقاو لنا حبات برك 350، واللي قدامه 520. هذا فيه les couleurs ماشي كيف كيف الموديل. صريانه، صريانه، هذه صريانه 520. شباب بزاف تاع الموديل، شوف سوري تجي هكذا ويجيب les tailles، فيه les tailles. فيه les tailles. منين يبداو les tailles؟ 1 و 2 و 3. كاين هذا الموديل 120، هادو kabyle، هاو زاد توفر هذا اليوم زاد توفر صافي خلاص، زاد توفر يجي مخدوم تحت. هذا مش عندنا ما شاء الله، زاد توفر. هادو يتلبسوا قصار standard، modèle kabyle في القصير هذا دارت 120 الف. فيها les couleurs واحد 8 ولا 10 les couleurs، فيها بزاف les couleurs. كاين هذه بقاو لنا حبات ثاني 100000. هذه 100,000، هذا 120. هاد ال rose 120. 120، هذا وهذا نفس برك. نفس الموديل. لا. كاين عندنا هذا الموديل 250,000، même les couleurs، كاين فيه les couleurs تاوعو ب les tailles، 2XL تاعو لباسه. هذا 250 بالحزام تاعو. كاين عندنا هذا الموديل قلنا له 300,000، même فيه les couleurs ثاني، موديل شباب تحفة. هذا 400,000، قونا حبات 400. كاين هذا 360، يجي مخدوم في اليد، 360 فيه les couleurs. كاين هذا قماش مليفة، في القماش مليفة، حاجة بزاف شابة، 320,000، 320. كاين هذا 250، قماش جاكلين. وكاين لا مفتوح في اليد ثاني، تيجي مفتوح في اليد، هذا 250,000.